مواجهة يوم السبت دي هي مواجهة من يطمح والطموح نفسه. هي مواجهة من يحلم بالانتصار والفوز ذاته. الحقيقة ان هنا الزمالك مش بيواجه الاهلي كفريق بس، لا. الزمالك بيواجه نفسه الاول، بيواجه نفسه ان هو مش معاه فلوس. الزمالك في حرب نفسية من بداية الموسم، من ساعة صفقة أشرف بن شرقي. والاهلي الصراحه بقاله فتره بيلعب على الحته النفسيه دي. انا بقتل الخصم بتاعي نفسيا قبل ما اواجهه في الملعب. انت واحد خلاص جبت تريزيجيه، فانت ما فيش حاجه انك تجيب اشرف بن شرقي. صفقه بن شرقي دي صفقه نفسيه اكتر بكتير جدا من ان هي فنيه. فالزمالك بيواجه حاجات كتير جدا قبل ما يكون ان هو ماتش كوره. فاوعى انت كزمالك تبص للماتش ده خالص فنيا، اوعى. الفروقات باينه وواضحه. العب الماتش ده راجل وانا في ظهرك. العب الماتش ده راجل، والجمهور كده كده في ظهرك. جمهور الزمالك عمره ما تخلى عن الفرقة، وهي عمرها ما مشيت بلعيبة. طول عمر الزمالك ده ماشي بجمهوره. ماتش يوم السبت ده مش عشان خاطر 3 نقط ولا منافسة على الدوري ولا الكلام ده خالص. الماتش ده المفروض يكون فيه غل كروي من الزمالك على اللي بيحصل فيه وفي الجمهور من اول السنة. انت داير في حرب نفسية، فانت المفروض تنزل الماتش ده عايزين 11 راجل كده في الملعب، مش 11 لعيب. ما ينفعش، ما فيش حاجة في الماتش ده اسمها لعيب متكاسل، لعيب مش فايق، لعيب مش جاي في فورمة. مش هسمح لك بده، ولا الاهلي هيسمح لك بده. هيتداس على وشك، لان انت بتتكلم في الفروقات الفنية واضحة واضحة. الاهلي في كل مركز كلاعيبة افضل من الزمالك. في كل مركز، مش هنعد، في كل مركز افضل منك. فالماتش ده علشان انا اتفوق على كل ده واطمح بقى للفوز وابقى مستني كده النتيجة، لازم تبقى راجل. اعمل فوق اللي عليك. هات 180% بتاعتك، مش 100%. لانك لو جبت 90% من مستواك في الماتش ده هتخسره. 90% هتخسره. فالماتش ده ما ينفعش يكون فيه اي تكاسل من اي نوع. عايزكوا تلعبوا رجالة، واحنا كده كده وراكوا. طول عمرنا ورا الفرقة دي، ايا كان مين اللي بيلعب فيها او مين المدرب بتاعها او مين رئيس النادي. عمرها ما مشيت كده، طول عمرها ماشية بالجمهور. العب راجل وانا كده كده في ظهرك. العبه كأنه اخر ماتش في حياتك، كأنه ماتش اعتزالك بالظبط. شوف لو ده اخر ماتش في حياتك انت هتعمل ايه. موت نفسك على كل كورة، لان مفيش حاجة اسمها خسارة مشرفة. مفيش. انت بعد الماتش ده في حاجة من اتنين. يعني انت طول الموسم كأهلي وكزمالك انت بتقعد تتكلم على التحكيم طول الموسم. ده الماتش الوحيد اللي مفيش بعد الماتش فيه كلام عن التحكيم. انت يا اما بتكسب وبتقعد تتريق، يعني انت كزمالك او كأهلي بتكسب الماتش ده، يا اما بتتصدر الصحف انك كسبت وانتصرت وعملت ماتش عظيم، يا اما بتبقى على صفحات الكوميك. ملهاش حل تالت. يا تكسب وتتصدر صحف وماتش عالمي حتى لو انت عامل ماتش زي الزفت، يا اما على صفحات الكوميك بقى وقابل بقى. فانا مش عايزك تخسر الماتش ده نهائي. يعني جمهور الزمالك، جمهور الاهلي بيفرح بالبطولة. يعني هو جمهور الاهلي بيفرح لما بيجيب بطولة. احنا كجمهور زمالك احنا راضيين بقليلنا. احنا بنفرح لما بنجيب جون حلو، لما بنعمل جملة كده تكتيكية حلوة ونجيب منها جون بنفرح ونقول الله ونسقف فما بالك بقى لما تكسب ماتش زي ده في ظروف زي دي، وانت ما معكش لعيبة ولا النادي فيه فلوس، وفي حرب نفسية شغالة من اول الموسم من ساعة صفقة بن شرقي. فما بالك بقى لما تكسب ده. هطلع باللعيبة كلها القلعة، هطلع بيهم بالطموحات كده في السماء، اقول ان احنا افضل فريق في العالم، ولو لعبنا ريال مدريد هنديله على وشه. مش عايزك تخسر الماتش ده بأي طريقة. يعني انت لو بتكلمني انت لو هتلعب الاهلي وعايز تكسب وخيرتني انا في ايدي بقى، انا مخير دلوقتي
بتقول لي تكسب الماتش ده يا احمد كوره ولا، يعني تكسب الماتش ده كوره ولا تكسبه بقى ببذاءه وتكسبه تحكيم، ومش انا كده كده عايز اكسب الماتش، ما فيهاش الماتش ده بالذات. يعني انا عايز الزمالك يكسب الماتش ده ويهبط بعدها، يهبط بعدها. بس انا لو مخير وقلت لي انت تكسب الماتش ده كوره ولا تكسبه ببذاءه او تكسبه بتحكيم، اقول لك لا اكسبه بتحكيم واكسبه ببذاءه. مش عايز اكسب الماتش ده كوره، ده اللي بيغيظ اكتر. مش انت عمال تغيظني وتفرسني من اول الموسم وجايب بن شرقي وانت جايب اصلا تريزيجيه اللي هو انت مش في احتياج ليه، بس جايبه كتفيا. فلما تيجي تقول لي ان انا مثلا لو انا خيرتني ان انا اكسب الماتش ده، انا عايز اكسب الماتش ده اكتر ماتش، عايز اكسبه تحكيم، عايز اكسبه فجر تحكيمي الماتش ده. فانتوا العبوا رجاله وخليكوا قد المسؤوليه وقد الماتش وفرحونا، فرحونا، احنا مستحملين بقالنا كتير. اكسب الماتش ده واهبط بعدها، خليك راجل في الملعب وانا كده كده في ظهرك.